معنى كلمة زواج عندك، شنو يعني لك زواج؟ معناها مودة ورحمة بين زوج، ربي قال هكاك في القرآن. Non، مش معناتها، شنو يعني لك انت؟ ثمرة حب. يعني حاجة مهمة في حياتك ولا non؟ لا، المهم أكيد، يعني أي عبد لازم يخمم باش يعمل عائلة واستقرار ويجيب صغار، أي بنية تحلم به يعني. أنت أكيد يعني أنت عشتوا. انا عشت وانا عشت على صغير، انا عشت معاه ولا؟ انا عشت عمري 20 سنه. اه، عرست صغيره. عرست صغير، oui، تو بنتي ما شاء الله عمرها 12. وكيفاش ما عرست صغير؟ معناتها قصة حب ولا juste؟ قصة حب، oui، كنا نقرا مع بعضنا، donc صارت علاقة وقصة. تونسية؟ Non، ألمانية. فبعد ما تفاهمناش، وبعد مع الوقت والتجارب. قداش قعدتوا مع بعضكم؟ قعدنا 4 سنين مع بعض. اكيد تعرفها قبل، قعدتوا معاها قبل العرس؟ Non، قبل العرس ما قعدناش برشا، قبل العرس نتاع عام ونص je pense هكاك، فهمتني؟ وبعد عرسنا. وديما كي يبدا العبد من الاول صغير في باله ال partenaire اللي باش تكون معاه حياته الكل و forever، وعملت tatouage في يدي هنا وذوك من الكل عملتهم. بعد مع الوقت donc ما تفاهمناش، ولقيت في مصلحة بنتي باش نكونوا séparés، كل حد على روحه كل، فهمتني؟ وهذاك اللي صار. وبنتك معاك ولا معاها؟ آه، بنتي مع امها، تجيني في ال week-end. اه، OK.